هل سقط قناع القوة الضاربة؟ بينما كان تبون يتوعد ترامب دفاعاً عن فنزويلا، كانت القوات الأمريكية تجر حليفه مادورو من غرفة نومه. هل الدور القادم على قصر المرادية؟ أهلاً بكم في لومينا. اليوم نفتح الملف المسكوت عنه، كيف سقط الحصن الفنزويلي في لمح البصر؟ وما هي الرسائل المشفرة التي تركتها طائرات الريبر فوق أجواء الجزائر لمدة 6 ساعات متواصلة؟ أهلاً سارة. الحقيقة أن ما حدث في كاراكاس ليس مجرد تغيير نظام، بل هو زلزال ضرب العقيدة السياسية للرئيس تبون. لقد وضع الرجل نفسه في ورطة حقيقية بتصريحات عنترية فارغة، واصفا النظام مادورو المنهار بأنه قضية عادلة. واليوم نرى نتائج قصر النظر الاستراتيجي. سقط الحليف وبقيت الجزائر معزولة دولياً بعد فشل ما كان يسمى اتفاقية الدفاع المشترك السرية. لنتابع تفاصيل عملية الاعتقال السينمائية في هذا التقرير الذي أعدته زميلتنا حليمة، ثم نعود للتحليل. Lumina, shedding light on the North African conflict. طيب، ماذا لو كان انهيار دولة في أمريكا اللاتينية هو مجرد البداية؟ مجرد أول حجر دومينو يسقط في سلسلة ممكن تطيح بنظام ثاني يبعد آلاف الأميال في أفريقيا. هذا الكلام مو مجرد تخمين، هذا هو جوهر تحليل جيوسياسي خطير جداً يربط بين مصير فنزويلا ومستقبل الجزائر. خلينا نتخيل المشهد لحظة. رئيس دولة في قصره وفجأة يتم اعتقاله في غارة ليلية. هذا السؤال مو من فيلم خيال علمي، هذا هو السيناريو اللي يدور حوله كل تحليلنا اليوم. سيناريو تداعياته الجيوسياسية ممكن تتجاوز حدود بلد واحد بكتير. إذن إيش الرابط بين البلدين؟ المصادر اللي اعتمدنا عليها تقول إنه الانهيار المحتمل لنظام مادورو في فنزويلا ممكن يكون له تأثير الدومينو، يعني يهدد بشكل مباشر استقرار النظام الحاكم في الجزائر. خلونا نبدأ بالحدث اللي أشعل فتيل هذا التحليل كله. حسب المصادر، العملية تتنفذ بخطوات مدروسة ومحسوبة بدقة. أول شيء، المخابرات الأمريكية تراقب الهدف شهور طويلة. بعدها يجي التأكيد الحاسم من مصادر داخلية متعاونة. وفي النهاية، قوة دلتا فورس، وهي وحدة عمليات خاصة من النخبة الأمريكية، هي اللي تنفذ الاقتحام والاعتقال. والموضوع ما يوقف هنا. التقارير تتكلم عن تفاصيل دقيقة جداً، زي إن العملية كانت تحت إشراف مباشر من أعلى المستويات، وكان يتم متابعتها لحظة بلحظة. هذا يوضح إن المهمة ما كانتش عملية عادية أبداً، بل كانت تحمل وزن استراتيجي كبير. Lumina, shedding light on the North African conflict. كريم، أنت تتحدث عن السياسة، لكن لغة الميدان كانت أسرع. عملية الدلتا فورس لم تكن مجرد اقتحام، بل كانت استعراضاً تكنولوجياً مرعباً. لقد استخدمت واشنطن أقمار إيلون ماسك لتتبع أدق تفاصيل تحركات مادورو، والأخطر من ذلك هو أن طائرات MQ-9 ريبر التي ضربت مخازن السلاح في فنزويلا شوهدت وهي تحلق فوق الأجواء الجزائرية لمدة 6 ساعات كاملة. هذه ليست صدفة، بل هي رسالة تحذير استخباراتية واضحة للنظام الذي يظن أنه محصن بالخردة الروسية. بالضبط سارة، وهذه الرسالة تعري هشاشة النظام. فبينما كانت الجزائر تروج لسردية الحليف الوفي، استنجد مادورو في ساعاته الأخيرة بالصين وروسيا وإيران، متجاهلاً تماماً القوة الضاربة التي لن تستطيع تقديم أي دعم فعلي. هذا يثبت أن التحالف كان أجوفاً وقائماً على شعارات لا تصمد أمام الواقع. لكن كيف سقط الحصن من الداخل؟ نترككم مع هذا التقرير القصير لزميلتنا حليمة لنفهم دور الخيانات والتكنولوجيا. Lumina, shedding light on the North African conflict. طيب، ليش الجزائر المهتمة باللي يصير في كاراكاس؟ الجواب كله يكمن في التحالف اللي بينهم. هذا الكلام مو من محلل، هذا الكلام قاله الرئيس الجزائري بنفسه، معلناً عن تضامن رسمي وكامل بين البلدين. يعني بعبارة ثانية، هم يعتبرون نفسهم في خندق واحد على الساحة الدولية. لكن التحالف هذا أعمق من مجرد كلام وتصريحات. المصادر تكشف عن وجود اتفاق دفاعي سري مزعوم، وهذا يرفع العلاقة لمستوى ثاني تماماً، مستوى الالتزام العسكري المتبادل. Lumina,
shedding light on the North African conflict. أعزائي مشاهدي لومينا، قبل أن نكشف لكم التشابه المرعب في هيكلة النظامين، إذا أعجبكم هذا التحليل لا تبخلوا علينا بالإعجاب. شاركونا آراءكم في التعليقات. هل انتهى زمن الأنظمة القائمة على النفط والخطابات؟ شاركوا الفيديو ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا. بالعودة للواقع، الانهيار الفنزويلي كشف المستور. نحن أمام دولتين تملكان أضخم احتياطات الطاقة، لكن الشعوب تعيش الفقر والبنية التحتية متهالكة تماماً. نظام تبون يعيش الآن حالة من الرعب الحقيقي، ليس فقط من الخارج بل حتى من الداخل أيضاً. التقارير تتحدث عن وجود جناح أمريكي داخل الجيش الجزائري قد يفضل التضحية بالرأس لإنقاذ المؤسسة، كما حدث مع مادورو. هل الجزائر هي فنزويلا القادمة؟ زميلتنا حليمة ترصد لكم أوجه التشابه الخطيرة في هذا العرض. Lumina, shedding light on the North African conflict. وهذا التحالف ما هو مجرد حبر على ورق. المصادر تشير إلى أوجه تشابه مذهلة بين الحكومتين، لدرجة أنهم يبدون كأنهم نسخة طبق الأصل من بعض. شوفوا معي أوجه التشابه الهيكلية هذه. الاثنين يعتمدون على نفس الحلفاء بالضبط، روسيا، الصين وإيران. يستخدمون نفس العتاد العسكري الروسي والصيني، يعانون من نفس المفارقة الاقتصادية المؤلمة، ثروة طبيعية ضخمة جداً والشعب يعيش في فقر. وطبعاً الاثنين يتبنون نفس الموقف العدائي تجاه الولايات المتحدة. والتشابهات ما توقفهن. المصادر تشير إلى نقاط ضعف مشتركة كمان، من الانتماء لنفس المحور السياسي المثير للجدل إلى المعاناة من مشاكل لوجستية في جيوشهم، وحتى استغلال ثروات بلادهم لتمويل أهداف خارجية بدلاً من خدمة شعوبهم. Lumina, shedding light on the North African conflict. هذا هو التشابه المرعب. فنزويلا سقطت من الداخل قبل الخارج، والآن مع رصد النشاط العسكري الأمريكي المكثف يبدو أن واشنطن بدأت في تأديب المحاور المترددة. فكيف لدولة تعجز عن حماية حليفها في اتفاقية دفاع مشترك عن حماية نفسها من اختراق استخباراتي مماثل؟ الخسارة لم تكن سياسية فقط، بل هي ضربة قاضية لملف الصحراء. بسقوط مادورو فقدت الجزائر والبوليساريو آخر معقل لهما في أمريكا اللاتينية. الاتفاقية السرية كانت تهدف لشراء المواقف الدولية، واليوم مع سيطرة واشنطن على كاراكاس تجد الجزائر نفسها وحيدة بعد أن راهنت على الحصان الخاسر. ننتقل الآن إلى تقرير حليمة عن سقوط الأقنعة ونهاية الاتفاقيات المزعومة. Lumina, shedding light on the North African conflict. طيب، إيش نتيجة كل هذه التشابهات؟ هنا نبدأ نشوف كيف أن تصرفات الجزائر، أو بالأحرى عدم تصرفها، أثر بشكل كبير على سمعتها في العالم. هنا النقطة الحاسمة. هذه المقارنة توضح الفجوة الهائلة بين كلام الجزائر الكبير ووعودها وبين أفعالها على أرض الواقع، وهذا هو الانتقاد المحوري في المصادر اللي نعتمد عليها. وهذا الضرر لسمعة الجزائر لخصه أحد التحليلات بهذا الاقتباس القوي جداً. الفكرة هي أن العالم صار يشوف الجزائر كدولة وعودها كبيرة، لكنها ما تنفذ منها شيء، مجرد كلام. 3. هذا هو عدد الدول اللي لجأ إلها مادورو فعلاً عشان يطلب دعم عسكري. غياب الجزائر عن هيدي القائمة كان له صدى كبير، ويؤكد حسب المصادر أنها حليف لا يمكن الاعتماد عليه وقت الجد. Lumina, shedding light on the North African conflict. والسؤال الاستراتيجي هنا: هل سقطت ورقة التوت عن السيادة المزعومة؟ الصمت المطبق لقصر المرادية بعد اعتقال مادورو كان اعترافاً ضمنياً بالهزيمة. إنها رسالة مفادها أن التكنولوجيا الأمريكية قادرة على الوصول لأي هدف إذا اتخذ القرار، وأن الحلفاء مجرد سراب عند الجد. في النهاية ما نراه هو نهاية وهم وبداية عصر للعزلة. نظام تبون لم يفشل فقط في حماية حليفه، بل فشل في قراءة الخريطة الدولية الجديدة. فنزويلا كانت مجرد البداية، والأنظار الآن تتجه نحو المرشح القادم في قائمة إعادة الضبط الدولية.
نختم معكم بهذا التقرير الأخير لزميلتنا حليمة عن العزلة الاستراتيجية ومستقبل النظام الجزائري. Lumina, shedding light on the North African conflict. والآن نوصل للسؤال الأهم، كل هذا الكلام إيش يعني للمستقبل؟ المحللون يشرحون الاستراتيجية المتبعة هنا بأنها استراتيجية قطع رأس النظام. الفكرة بسيطة لكنها فعالة جداً. إذا أزلت القائد ينهار النظام كله من بعده. هذا الاقتباس من شخصية سياسية إقليمية يطرح السؤال الحاسم: هل اللي صار في فنزويلا هو مجرد حالة فردية ومنعزلة، أو هو بداية النهاية لحقبة كاملة من الأنظمة المشابهة له؟ ونختم بهذا السؤال المفتوح اللي يلخص جوهر هذا التحليل: هل نحن نشهد حدث معزول؟ أو أننا نرى ولادة استراتيجية جديدة تماماً رح تعيد تشكيل الصراعات الدولية في السنوات القادمة؟ Lumina, shedding light on the North African conflict. بناء على ما شاهدناه، يبدو أن محور الممانعة الذي تفتخر به الجزائر ينهار حجراً تلو الآخر. لم يعد الأمر يتعلق بفنزويلا وحدها، بل بدرس قاس لكل الأنظمة التي تعتمد على الولاءات الإيديولوجية والأسلحة المتهالكة مقابل شعب مفقر وجبهة داخلية مخترقة. صحيح سارة، والدرس الأكبر هو أن القوة الضاربة الحقيقية ليست في الشعارات، بل في التحصين الداخلي والمصداقية الدولية، وهما أمران يفتقدهما النظام الحالي بوضوح. الجزائر اليوم تقف عند مفترق طرق، إما مراجعة شاملة لسياساتها أو انتظار مصير مشابه لما حدث في كاراكاس. وصلنا لنهاية هذه الحلقة الساخنة من لومينا. لا تنسوا دعمنا بالإعجاب والاشتراك، والأهم من ذلك أخبرونا في التعليقات، هل تعتقدون أن النظام الجزائري سيغير بوصلته بعد سقوط حليفه الأخير؟ شكراً للمتابعة، ونلتقي في التحليل القادم.